بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم. من فضلك اشترك في القناة وفعل الجرس على الكل ليصلك ما هو جديد. النهاردة إن شاء الله سوف نقدم لكم مجموعة من الأخبار العربية والدولية والعالمية، ولكن قبل ما أبدأ النشرة حبيت أحذر حضراتكم من الأوبئة المنتشرة في الفترة الأخيرة، وأيضا من الزلزال. وأدعو الله أن يحفظ كل الشعوب العربية والمسلمة من الزلزال والفتن والأوبئة. آمين يا رب العالمين. الكل يقول آمين ويكتب في التعليقات آمين يا رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. عناوين الأخبار: تنفيذ حكم القتل في مواطنين لخيانة الوطن والانضمام لكيانات إرهابية. زلزال متوسط بقوة 5.3 يضرب جنوب أفريقيا. المدية: تسمم 6 أشخاص بغاز أحادي أكسيد الكربون. الدفع ب20 سيارة إطفاء للسيطرة على حريق مصنع فوم بالعاشر من رمضان. تحطم طائرة ركاب برازيلية بعد اصطدامها بمدخنة أحد المباني. وفاة الفنان الأردني هشام ينس بنيران صديقة. سقوط مقاتلة أمريكية في البحر الأحمر. قال الجيش الأمريكي أنه أسقط عن طريق الخطأ إحدى طائراته المقاتلة فوق البحر الأحمر في ساعة مبكرة من صباح الأحد، مما أجبر الطيارين على القفز بالمظلة. وقالت القيادة المركزية الأمريكية في بيان أنه جرى إنقاذ الاثنين، وأصيب إحداهما بجروح طفيفة بعد حالة إطلاق نيران صديقة على ما يبدو، والتي لا تزال قيد التحقيق. وذكر البيان أن الطائرة المقاتلة من طراز FA-18 كانت تحلق فوق حاملة الطائرات هاري اس تورمان. وأضاف أن إحدى السفن المرافقة لحاملة الطائرات وهي الطراد الصاروخي أطلقت النار على طريق الخطأ على الطائرة وأصابتها. الخبر الثاني: غيب الموت الأحد الفنان الأردني هشام ينس عن عمر يناهز 78 عاما بعد صراع طويل مع تداعيات جلطة دماغية أقعدته وأبعدته 17 سنة عن الظهور. ولد ينس عام 1946 وتخرج في كلية الحقوق في القاهرة، وخلال دراسته الجامعية عرف طريقه إلى المسرح الجامعي مع زملائه الذين أصبح بعضهم نجوما في الدراما المصرية. سجل ينس حضورا كبيرا من خلال البرنامج الكوميدي المنوع ليالي عمان مطلع ثمانينات القرن الماضي، وأطلق بعده المسرح السياسي الساخر اليومي في الأردن، وانضم إليه تباعا الثنائي أمل الدباس ونبيل صوالح، واكتسب شهرة أوسع نتيجة تقليده شخصيات أردنية وعربية وعالمية معروفة بلمسة ساخرة. تصاعد حضور ينس كمؤلف ومخرج وممثل خلال تسعينات القرن الماضي، وقدم نحو 15 مسرحية من النوع ذاته، أبرزها أهلا حكومة، ونظام عالمي جديد، ومؤتمر قمة، وأوكي،
وكانت عروضه مع فريقه تسجل جمهورا متزايدا مقابل هجوم يطاله نتيجة تقليده بعض الشخصيات. قالت وكالة رويترز البريطانية الأحد إن طائرة صغيرة تقل 10 أشخاص تحطمت في مدينة جرامادو جنوبي البرازيل. ووفقا لمسؤولي الدفاع المدني فإن التقارير الأولية عن سقوط الطائرة فوق متاجر بالمدينة السياحية تشير إلى عدم وجود ناجين. وفي منشور على منصة إكس قال الحاكم إدوارد ديلتي: للأسف تشير التقارير الأولية إلى أن ركاب الطائرة لم ينجوا. دفعت قوات الحماية المدنية بمديرية أمن الشرقية ب20 سيارة إطفاء لمحاولة السيطرة على حريق نشب في مصنع فوم بالمنطقة الصناعية الثالثة بدائرة قسم أول العاشر من رمضان، والذي أسفر عن إصابة 8 حالات بحالات اختناق وجروح، وإصابة أحدهم بأزمة قلبية، وتم نقل 4 مصابين منهم إلى مستشفيات العاشر من رمضان الجامعي والتأمين الصحي والغندور بالعاشر من رمضان، فيما تم تقديم الإسعافات اللازمة لباقي المصابين بمحيط موقع الحريق. كانت الأجهزة الأمنية بمديرية أمن الشرقية تلقت إخطارا يفيد بورود بلاغ بنشوب حريق بمصنع فوم بالمنطقة الصناعية الثالثة بدائرة قسم أول العاشر من رمضان. تدخلت مصالح الحماية المدنية صباح الأحد في حدود الساعة 3:33 أثر حادث تسمم بغاز أحادي الكربون ناتج عن سخان ماء في حي أول نوفمبر ببلدية البروقية ولاية المدية. وحسب بيان للحماية المدنية الحادث أسفر عن تسمم 6 أشخاص من كلا الجنسين تتراوح أعمارهم بين 7 و42 سنة، حيث تعرضوا لضيق في التنفس وحالة غثيان. ضرب زلزال متوسط بقوة 5.3 درجة غرب جنوب أفريقيا في وقت مبكر من صباح الأحد، وشعر به السكان في عدة مناطق بما في ذلك العاصمة كيب تاون. أصدرت وزارة الداخلية اليوم بيانا بشأن تنفيذ حكم القتل في مواطنين أقدم على ارتكاب أفعال مجرمة تنطوي على خيانة وطنهما والانضمام إلى كيانات إرهابية والتستر على عدد من العناصر الإرهابية فيما يلي نصه. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. وقال تعالى: وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. أقدم كل من أحمد بن صالح بن عبد الله الكعيبي وعايد بن هايل بن هندي العنزي سعودي الجنسية على ارتكاب أفعال مجرمة تنطوي على خيانة وطنهما والانضمام إلى كيانات إرهابية ودعم تمويل الإرهاب والأعمال الإرهابية وحيازة أسلحة وذخيرة حية وإخفاؤها بمزرعة أحد عناصر الكيان الإرهابي للإفساد والاعتداء والإخلال بأمن المجتمع واستقراره، وتحريض الغير للانضمام إلى كيانات إرهابية في نطاق الصراع والقتال والتستر على عدد من العناصر الإرهابية وبإحالتهما إلى النيابة العامة. تم توجيه الاتهام إليهما بارتكاب تلك الأفعال المجرمة، وصدر بحقهما من المحكمة المختصة حكم يقضي بثبوت ما نسب إليهما، وقد
قتلهما، وأصبح الحكم نهائيا بعد استئنافه ثم تأييده من المحكمة العليا. وتم تنفيذ حكم القتل بالمذكورين يوم الأحد 21/6/1446 الموافق 22/12/2024 بمنطقة الرياض. وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.